هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة ما شاء الله هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون ما شاء الله سبحان الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الخالق البارئ المصور له سبحان الله ما شاء الله بارك الله وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم الله أكبر الله أكبر ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله